السلام عليكم مشاهدي ومشاهدات القناة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. طلمت الخريب الحر الاصيل ابن الشريف، تفريشه كبيرة، قياس صالون كبير، السفيفه البلدية، مرمى كوزه ديال التريش. طلمت مطلوقين، طلمت طويل، يعني راه مطلوقين وفيهم حتى واحد الثوب اللي زايد باش كتلمطو، يعني ما فيهم لا لاستيك لا والو. ثلاثة طلامط، واحد اللي فيه لاستيك. انا غنقول لكم شنو هو. الطلميط الطويل فيه 3 متر ونص، عفوا 4 ونص. الطلميط الثاني 4 متر. الطلميط الثالث 3 متر و8، يعني 4 متر قل 20 سنتيم. الطلميط الرابع 2 متر و40 اللي فيه لاستيك هو اللي فيه 2 متر و40، يعني خص الداري يكون عندكم في هاد العبار، اما هاد العبار ولا قل 2 متر و40. قلنا طلامط مطلوقين ما فيهمش لاستيك، 3 طلامط كبارين تيلمطو 6 السدادر الوالا، 4 ونص، 4 متر في 4 متر قل 20 سنتيم. الطلميط الرابع فيه لاستيك تيلبس السداري 2 متر و40، معاهم 24 خدادي دائما ديال 70. السفيفه البلدية، مرمى الكوزه، 24، هي قياس الصالون كبير، كيلمطو تقريبا شي 7 السدادر ونص. اللي بغاهم 0641 67 33 95، والارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا.